اخذوا مدارك، بعدين جابونا رقم 3 هناك همين خلونا ليل. بعدين بالليل جابونا السيارات مال العسكرية ب9 من الليل، جابونا مشونا بالليل، مشونا جابونا المندلي. من هذول خطية جهال صغار كانوا، جهال كانوا يجيبوا أكل نعطي للجهال، عندكم شي نعطي؟ بابا ايش عندنا احنا؟ الله شاهد بس طرق العباية. طلعوا برا وجابوا مثل طلعونا كليتنا، وبعدين جابوا مثل حديدة مشون طبقوا على الباب طلعونا. الملك كان مو مالنا، مستأجرين كنا. جابونا طلعونا، بعد جابونا المندلي، من مندلي سومر جابونا نزلونا. بعد تعرف جبال واحنا ما شايفين هيك شيء. والله جاوب هذا روحوا ايرانيين هسه يتلقوا. اجينا والله الايرانيين رحموا بينا وتلقونا وفرشونا وقعدوا الخبز الاشياء بعد جابونا للجهال وللهاي ملابس للجهال جابوا. والله بعدين هم مشونا البروجت، شهرين هم كنا بروجت ومطر ووفر وبرد. قالوا يابا ناخذكم الأصفهان، هنا هواي باردة تتأذوا. جابونا 6 شهور بأصفهان، بدأ الحرب إيران وعراق. قالوا هنا يضربوكم، ناخذكم غير مكان. يابا وين تاخذونا؟ الجهرم. 3 سنين ونص احنا جو الخيم بجهرم بهالحرب. بعد حملنا الوضع وهالمصيبة. بعدين عندنا قرايب قزوين والله قال تعالوا نطلعكم، إلى متى متوا بعد هنايا؟ طلعونا بكفالة، أخذونا القزوين قرايبنا. بعد كم سنة بقزوين، أنا كنت ما متزوجة ذاك الوقت.